هذا الميدان ميدان المرموم في تواصل أشواطنا في صباح هذا اليوم في هذا الاندفاع الشيق والجميل. الشوط العاشر الذي أعلنت قبل قليل بداية انطلاقته، وخاص بالابكار اللقاية المهجنات إلى صايل الذي تتواصل في أرضية ميدان المرموم بهذا الكم وهذا السيل وهذه الشعارات العملاقة. نسير مع المراكز الأولى، نتقدم بالمركز الأول، وهذه من تقود هذا المسار وهذا التحدي وهذا الاندفاع. نسير مع المركز الأول، هناك 89 ما شاء الله اللي تتقدم في هذا المسار وفي هذا التحدي على أرضية هذا الميدان. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. هذه ناصية محمد بن خليفة الغفلي في هذا الانطلاق على المركز الأول، بينما المركز الثاني أبها تأتي في المركز الثاني، ولا بها في المركز الثاني. لعبد الله بن محمد بالويه اليحافي تتقدم على المركز الثاني، بينما المركز ثالث المراكز. شوف اللي وصلت، شوف اللي تقدمت. العاصمة لطالب بن محمد بن طالب بن شريم المري تتقدم على المركز الثالث. المركز الرابع هذه الضبية محمد بن علي بن سليم أو محمد بن علي بن سليم العويسي تتقدم في هذه اللحظات الضبية. ولكن شوف الوصول وشوف التحرك، هذه وصلت حرب لعبد العزيز بن حمد بن علي البريص المري على المركز الخامس، بينما المركز سادس المراكز. شوف الوصول وشوف التحرك، وصلت في هذه اللحظات فزعة لحمد بن محمد بن مبارك بالحطم العامري في هذا الاندفاع، بينما المركز السابع. شوف الانطلاق، هذه السابعة وهذه اللي وصلت جبارة. سعيد بن عبيد بن خليفة بن رشيد الكتبي، وأيضا هناك المركز الثامن. وشوف هنا جماهير لأحمد بن راشد بن سالم الغيلاني. والمركز التاسع بالحطم، وصلت في المركز التاسع. والمركز العاشر هذه 61 ولا مشكورة سيف بن سعيد بن محمد بالكيلة العامري في المركز التاسع، وصلت في المركز العاشر. هذه الظبي لأحمد بن خليفة بن رشيد السويدي. هذه النتيجة للعشرة المراكز الأولى في هذا المسار وفي هذا التحدي. الله يا هذا الشوط، الله يا هذه الأسماء. شوف هذا الكم وهذا السيل القادم في ميدان المرموم من اللقاية. أكثر من 90 خابط مشارك في هذا الشوط ومنطلق في هذا الشوط في هذا الاندفاع. عودي إلى المركز الأول، عودي إلى جبارة وهي في الصدارة وهي في مكان الجدارة. جبارة يا جبارة على المركز الأول، على الانطلاق الأول، تقود الابكار وتتقدمهن بهذا الاندفاع. جبارة وسعيد بن عبيد بن خليفة بن رشيد الكتبي، بينما المركز الثاني تتقدم فيه العاصمة، وتأتينا العاصمة لطالب بن محمد بن طالب بن شريم المري ياتي في المركز الثاني، بينما المركز الثالث شوف بن مفتاح هناك وشعاره شديدة حمد بن راشد بن مفتاح الشامسي تتقدم. ولكن المركز الرابع هذه الظبي لأحمد بن خليفة بن رشيد. المركز الخامس في هذه اللحظات وصلت نوف يا نوف محمد بن ساري بن بلوش المزروعي يقدم نوف، بينما الغيلاني هناك غادم كذلك. هذه جماهير لأحمد بن راشد بن سالم الغيلاني، وشعار بن حمودة من الجانب الآخر، وشعار بن نصر قادم كذلك، غادم في هذه اللحظات.
مع خلود محمد بن صالح بن نصر العامري. الله، اختلطت الأمور، اختلط الحابل بالنابل، وصلت كل الأسماء، تقاربت الشعارات في هذا الكم وهذا السيل في ميدان المرموم. عودي إلى المركز الأول، وهناك مشاهدينا الأعزاء بن رشيد وبن مفتاح. بن مفتاح بدأ يا سلام يا سلام يا سلام، ولكن 1200 وغيرت شديدة، غيرت الشوط في شدة، الشوط في شدة من هذه الأسماء. الله يا بن مفتاح، أشكرك. حمد بن راشد بن مفتاح الشامسي يقود هذا المسار، ولكن شوف اللي وصلت، شوف اللي حضرت. اليذاب سعيد بن مطر بن خليفة العميمي بالقطري على ما أعتقد هذا، ولا العميمي عموما. على كل حال هناك وصل بالنصرة من الجانب الآخر، ولكن شوف هذه الانطلاقات، هذه وصلت الحرة. مبارك بن محمد بن نصرة العامري مع الحرة، ولكن هنا أيضا تتواجد مشاهدينا متابعين الكرام، وهذه وصلت معزة. سعيد بن محسن الهاجري يقدم معزة، ولكن الحرة لا زالت الحرة، وصلت برمجة محمد بالعصري بن سعيد الخيالي يتقدم الخيالي. يا الله، والعميمي قادم. يا سلام يا هذا الشوط، الله يا هذا الشوط، والعميمي مسيطر على مقدمة الشوط. وهذه اليذاب سعيد بن مطر بن محمد بن خليفة العميمي. سلام لأهالي العين، سلام يا العميمي. اليذاب سلام يا أهالي المسعودي. سعيد بن مطر بن محمد العميمي يعلن الفوز والناموس في هذا الشوط بعد هذا الصراع المرير والشوط الكبير. المركز الثاني الحرة مبارك بن محمد بن نصرة العامري، والمركز الثالث عولمة وصلت في المركز الثالث المطر بن غريب بن راشد الكتبي، والمركز الرابع هذه الغزيل لسالم بالقرين بن علي العامري، والمركز الخامس المركز الخامس مشاهدي الاعزاء منصور لمحمد بن عامر بن خميس العامري. هذه النتيجة كانت في هذا الانطلاق وهذا الاندفاع. مشاهدينا متابعينا الكرام، عودتنا الى التوقيت الزمني والى هذا المسار، وهذه اليذابة في توقيت زمني 4 دقائق 7 في توقيت زمني مقداره 7 دقائق 34 ثانية و7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لسعيد بن مطر بن محمد بن خليفة العميمي على هذا الفوز. وسلام يا اهالي العين، سلام. الحرة قطعت المسافة في 7 دقائق و35 ثانية بالوفاء والتمام، وحظت بالمركز الثاني. تهانينا مبارك بن محمد بن نصر العامري على هذا الفوز بالمركز الثاني، بينما المركز ثالث المراكز هذا بن غريب وصل مع عولمة في 7 دقائق و36 ثانية وجزء واحد من الثانية في هذا الانطلاق وهذا الاندفاع الشيق. مشاهدي الأعزاء، تهانينا مطر بن غريب بن راشد الكتبي، تهانينا والناموس للجميع. مستمرين متواصلين مشاهدينا الكرام.